وهاي ماكينة شلون تفتح العجينة، شكد خفيف، عبالك قماشة. هاي تفيد للبقلاوة، ما حاطيها بقلاوة وما بقلاوة، هاي السوالف. هذا الروبوت يشيل up to 12 كيلو، يجي مثل الاخطبوط، يشفطها ويجيب لك اياها، تحط لك اياها بالمكان اللي تريده. وهذا يصفط كونتينرات، يصفط باليتات، نزلها يلا. عندنا زين. لك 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 لك، اوف والله فيت. هذا معمل مال eclairs او cream puff. هاي واحدة واحدة يسوي بعض. هلا اشتغل الرقع، ما شاء الله، nice، سريع. هذا الروبوت هواية اسرع من ذاك. shit، اعتقد مع الالوان، الاحمر يحطه بصفحة والازرق يحطه بصفحة، وهذاك يوديه من هناك. احنا بالمطعم يراد لنا معمل يلف دولمه، لان هاي اكثر شيء ياخذ وقت. طلعنا جدوره جدوره. لقيت كرسي بالشارع مال هذا ينظم الطريق، فقاعد انا بالشارع، كل من يجي يسالني من ال parking، من الدخله، عاد ادليهم. ودز واحد بكيفي منك وواحد منك. هلو. هذا التاكو. اي. اللي وعدتني بيه وانا وعدتك بيه. مو والله، هذا بس تاكو عراقي. تاكو عراقي. قص taco style، يلا بالعافيه. الله يعافيك. الف يابا. عافيه، الف عافيه. باذنجان ال black salad تخبل. بالعافيه. الكبه بتخبل، العصير، كل شيء، كل اكلك. نورتينا. مبروك. الله يبارك فيك، يا مرحبا.